بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. يا بارك الله فيك، بارك الله فيك. ذكر رحمة ربك عبده زكريا الله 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 الله. إذ نادى ربه نداء خفيا. الله. نعم نعم. قال رب إني وأنا العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. متولي. الله الله. يا شيخ عيدي، سبحان الله، صوتك جميل ما شاء الله. أحسنت أحسنت كذا ما شاء الله. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. الله أكبر. أحسنت. يا يحيى خذ الكتاب بقوة الله. وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. الله. حلو. ما شاء الله يا شيخ، جزاك الله يا شيخ. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت الله. ويوم يبعث حيا. الله أكبر. تموت ويوم تبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم واذكر في الكتاب مريم الله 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 الله. إذ
وبرا شيخ إيدي شعبان إيدي شعبان إذ